السلام عليكم إخوان، أتمنى أنكم تكونوا في أحسن الأحوال. اليوم هذا الفيديو أو هذه الحصة نخصصها للدرس ديال أو الوحدة رقم 3 اللي هي الوحدة التي تخص الكهرباء أو l'unité de l'électricité. أول درس فيها هو درس ثنائي القطب RC أو لو ديبول RC. إذا ثنائي القطب RC كما تعرفون أنه يتكون من جوج ديال العناصر électronique. Donc عندي deux éléments électroniques، عندي la résistance وعندي ما يسمى واحد العنصر أو واحد لا نوسيون جديدة اللي كتسمى المكتف، لو كوندونساتور. لو كوندونساتور المكتف. أول حاجة هي المكتف أو لو كوندونساتور. لو كوندونساتور. Donc le condensateur من خلال الاسم ديالو من خلال لا نوسيون اللي عنده او من خلال هاد التسميه اللي هو مكتف، هي شي حاجه تتكتف سو كوندونس. اذا هاد المكتف اشنو هي لا فونكسيون ديالو برينسيبال؟ هو انه مخزن للطاقه. اذا تيخزن لي الطاقه اللي هي عباره عن طاقه كهربائيه. غادي نشوفوا اشنو هو التعريف ديال المكتف، وغادي نشوفوا كذلك كيفاش يفونكسيون داخل الدارة الكهربائية، وغادي نشوفوا كذلك كيفاش شنو هي المعادلة أو المعادلات التفاضلية اللي تيحققها كل من التوترات ديال المكتف وديال لا ريزيستونس اللي هو جوج ديال المكونات تيكونوا ليا لو ديبول ولا ثنائي القطب RC. إذا أول حاجة غادي نبدا فيها هي التعريف ديال المكتف. أشنو هو المكتف؟ المكتف هو ثنائي قطب، هو ثنائي قطب اش كنقصدو ثنائي القطب؟ سولا فو عنده قطب موجب وقطب سالب. اذا هو ثنائي القطب بين قوسين قطب موجب واخر سالب. اذا هو ثنائي القطب عنده قطب موجب وقطب سالب، يتكون من ما يسمى بلبوسين. من لبوسين كتكون دوز ارماتور، جوج لبوسين يفصل بينهما عازل. إذا يتكون من لبوسين، واحد اللبوس اللي هو عبارة عن القطب الموجب، واحد اللبوس هو عبارة عن القطب السالب، وكاين بيناتهم واحد العازل يسبب شي حاجه اللي كتمنع مرور او لا تسمح بمرور التيار الكهربائي. بالتالي عندي هنا لا تسمح بلوتو هو لبوسين، واحد القطب او واحد اللبوس اللي هو موجب، واحد اللبوس اللي هو سالب، وبيناتهم واحد العازل اللي كيتسمى ديالكتريك. الترجمه بالفرنسيه هو لو ديبول ار سي هو اش، هو سي ان لو ديبول ار سي. إذا le dipôle RC, dipôle, donc un pôle positif et l'autre négatif. Se compose de, ou se constitue de, deux armatures séparées par seulement un isolant ou là un diélectrique. Un isolant de la contient diélectrique. Voilà، donc هذا هو التعريف ديال المكتف. هو ثنائي القطب يتكون من لبوسين يفصل بينهما عازل. إذا هو ديبول عنده un pôle positif et un pôle négatif, se compose de deux armatures séparées par un diélectrique ou un isolant. Voilà, donc هذا هو التعريف ديال
ديال المكتف، وبالتالي الرمز ديالو تيكون بهذا الشكل. هذا الرمز ديال المكتف إلا درناه في الدارة هذا هو الرمز ديالو. Le courant électrique يدخل من هنا و les électrons كيمشيو من هنا. كما نعلم أن لو كورون إلكتريك هو واحد لو ديبلاسمون ديال لي زيليكترون. كلما كان عندي بلاسمون يعني حركة ديال الإلكترونات كلما تيكون عندي تيار كهربائي. إذا التيار الكهربائي كيمشي في المنحى، لي زيليكترون كيمشيو في المنحى المعاكس. إذا هذا التيار الكهربائي كيتسمى هو حملات الشحن الموجبة، يعني التيار الكهربائي كيحمل واحد الشحنة اللي هي موجبة ولي زيليكترون تيحملوا شحنة اللي هي سالبة. إذا اش كيوقع؟ لي شارج نيجاتيف سو كوندونس في لارماتور نيجاتيف في هاد اللبوس السالب، و لو كورون إلكتريك اللي هو عنده لي شارج بوزيتيف سو كوندونس إيسي. دونك كتجمع الشحن الموجب هنا وكيتجمع الشحن السالب هنا حتى كنوصل لواحد الشحنة ما يسمى بالشحنة القصوية. غادي نشوفو شنو هو التعبير ديالها. إذا المكتف عنده واحد لا كاباسيتي سي أ. إذا هنا كاين عازل يفصل بينهما عازل. لي شارج بوزيتيف سو كوندونس اللي كيتكتبوا هنا، و لي شارج نيجاتيف كذلك كيتكتبوا في لارماتور نيجاتيف. إذا هذا القطب نسميه القطب أ وهذا القطب بي، بحيث أن لا شارج الشحنة كنرمزو لها لا شارج كيو، لا شارج في لارماتور أ بوزيتيف. إذا الشحنة في القطب الموجب أو في اللبوس الموجب كتكون بوزيتيف، والشحنة في القطب السالب اللي هو بي كتكون كذلك نيجاتيف. الشحنة في القطب الموجب اللي هو الشحنة في القطب الموجب هي شحنة موجبة، والشحنة في القطب السالب هي شحنة سالبة. وأكيد كاينة بيناتهم واحد العلاقة، وأن كيو دو أ égale moins Q de B. Voilà. كما كتعرفوا بأن السي هي سعة المكتف. السي هي سعة المكتف هي لا كاباسيتي. الوحدة ديالها هي ما يسمى باش الفراغ. الوحدة ديالها هي اف الفراغ. و Q كذلك هي اش؟ Q هي الشحنة، لا شارج. الوحدة ديالها هي الكولوم. الكولوم وحدة الشحنة هي الكولوم. وشحنة هذيك خصكم تعقلوا عليها، شحنة هذا البوز الموجب تساوي شحنة المكتف. شحنة المكتف هي شحنة اللبوس الموجب أو لارماتور بوزيتيف. إذا لا شارج d'armature positive égale la charge du condensateur. Voilà. Donc la charge de l'armature positive et la charge du condensateur. Donc c'est les شحنة المكتف Q هي شحنة اللبوس الموجب اللي هو Q. إذا la charge ديال المكتف هي la charge ديال l'armature positive هي Q. جيسبر كو مفهوم هذا الشيء. دونك عندي هنا قلنا دائما المكتف عنده واحد لو ديليكتريك الوسط. دونك لي شارج سو كوندونس حتى كنوصلوا لواحد لا شارج اللي هي ماكسيمال. نهضر على لا نوسيون ديال المكتف او لا نوسيون ديال لا طونسيون. لا طونسيون شنو هي؟ دونك لا طونسيون دائما هذا سي ان ريسبتور. دائما المكتف هو ريسبتور مستقبل للطاقه. دونك هو ريسبتور مستقبل. وفي الاصطلاح ديال المستقبل زعما دابا تيكون عندي في الدار واحد الريسبتور ولا واحد المستقبل، دائما كيكون التوتر الكهربائي التيار الكهربائي في منحيين متعاكسين، لا طونسيون ولا
le courant électrique qui connaît de sens opposé. Cela veut dire qu'il y a un condensateur il y a le courant électrique qui va dans le sens, il y a la tension électrique qui va dans l'autre sens. Il y a U, A, B. Ça marche? Voilà. Donc, je vais vous dire que si vous avez un متجهة تمشي من B ل A, c'est normalement UBA. Non, la tension électrique, quelle est la tension électrique? Donc, le point A, il y a un jeu de carbone, le voltage. Qui s'appelle le voltage. Ou là, qui s'appelle le potentiel électrique. Il y a un jeu de carbone. VA هو جهد كهربائي ديال A, و VB هو جهد كهربائي ديال B. فكيجي من هنا واحد الجهد كهربائي كبير كيدخل له واحد الكوندونساتور تيخرج واحد الجهد كهربائي اللي هو صغير لان الكورون او لا طونسيون الكتريك دائما واحد المقدار اللي هو موجب دائما خصو يساوي الجهد الكهربائي الكبير ناقص الجهد الكهربائي الصغير مثلا في A موان في بي هو لا طونسيون الكتريك من بي ل A ولا لا طونسيون الكتريك اونتر لي بورن A et B. إذا عندي في A هو اش؟ في A هو الجهد كهربائي للنقطة A تسمى le potentiel. V1 هو le potentiel électrique. Le potentiel électrique le point A, on a dit VB والاستعمالية هو الجهد كهربائي من نقطة B ويسمى VB le potentiel électrique du point B. Potentiel électrique le point B. وبالتالي توتر U à B غادي يكون هو V de A moins V de B. فوالا داكشي اللي تنديرو A عند B. التوتر U à B هو واحد التوتر كيمشي من B ل A. واخا بدينا ب A وبالتالي التوتر U à B خصو يمشي من B ل A إذا هو الجهد د A moins الجهد ديال B. فوالا دونك هذا هو لا طونسيون إلكتريك اون فونكسيون ديال دونك كاينه واحد العلاقة ما بين الشحنة ديال المكتف وما بين السعة ديال المكتف وكذلك التوتر ديال المكتف كاين بيناتهم واحد العلاقة شنو هي؟ وأن كيو ديال المكتف شحنة المكتف إيكال السعة ديال المكتف سي فوا لا طونسيون ديال المكتف اللي هو التوتر فوالا دونك هذه علاقة خصنا نعقلها وأن كيو كتساوي سي فوا يو أ بي بحيث أن كيو كما سبق لنا ذكرنا أنها هي شحنة المكتف هي الكاباسيتي du condensateur وكاينه سي هي سعة المكتف donc Q هي شحنة المكتف اللي هي la charge du condensateur وكاينه سي كما هي سعة المكتف اللي هي الكاباسيتي du condensateur وكاينه كذلك U à B هو توتر المكتف هي التونسيون du condensateur. Voilà, donc ça c'est les notions Q égale C fois U à B.
هي شحنة المكتف، سي هي سعة المكتف، او UAV هو التوتر بينما الغطاء المكتف ولا لا طونسيون اونتر لي بارون ديال لو كوندونساتور. نبداو تجميع ديال المكتفات ولا لاسوسياسيون ديال الكوندونساتور. سولا فو دير إذا عندي بزاف ديال لي كوندونساتور وبغيت نحيد دوك لي كوندونساتور كاملين وبغيت نغومبلاسيهم بواحد كوندونساتور واحد. دونك اشنو هي العلاقه ما بين لي كاباسيتي ديال تو لي كوندونساتور اللي عندي مع هذيك الكاباسيتي اللي بغيت نختزل فيها دوك لي كوندونساتور كاملين. اذا كاينه واحد العلاقه بيناتهم، كاين اختلاف ما بين جوج ديال التركيبات. كاين التركيب على التوالي وكاين التركيب على التوازي، بالتالي خصني ضروري نحدد واش التركيب على التوازي ولا التركيب على التوالي كوم كوا ولا كوم سا باش انني نقدر نعرف العلاقه بين الجوج. اذا كنبداو بها هو تجميع المكتفات. تجميع المكتفات l'association de condensateur. هو تجميع المكتفات. اذا خصني ضروري نعرف بعدا واش لو مونتاج ولا التركيب ديالنا واش واحد التركيب اللي هو على التوالي ولا التركيب اللي هو على التوازي. اذا نبداو بها، اول حاجه نبداو بها هي التركيب على التوالي. التركيب على التوالي لو مونتاج اون سيري. مونتاج اون سيري، دونك التركيب على التوالي. اشنو هو التركيب على التوالي؟ تنقول او نقول ان مكتفين مركبين على التوالي اذا وفقت كان نفس التيار الكهربائي هو اللي كيدخل فيهم، دونك عندهم نفس لا شارج. اذا ملي تيكون عندي دو كوندونساتور، عندي الكوندونساتور عنده سي 1، عندي ان كوندونساتور عنده سي 2. عندي هنا لو بوان A ولو بوان B، وكاين بيناتهم واحد لو بوان انترميديير اللي هي سي. دونك اشنو الهدف من هذه الفقره هذه؟ الهدف هو انني نحيد هاد لو كوندونساتور ونغومبلاسيهم بواحد الكوندونساتور واحد ما بين A وما بين B، ندير واحد. دونك الهدف هو نحصل على مكتف واحد B. بون فرضا انه عندنا سي 1 عندنا سي 2، دونك كوندونساتور سي 1 كوندونساتور سي 2. وهنا بغيت نديرهم فواحد لو كوندونساتور ايكيفالون عنده لا كاباسيتي سي. فوالا دونك هذا هو الهدف من هذه الفقره هذه. اذا عندي نفس العمليه اللي كنا درناها في داكشي اللي قبل. اذا هنا كيدخل واحد لو كورون الكتريك مثلا، دونك دخل من لو بوان A وغادي يخرج من لو بوان B. فوالا دونك لو كورون الكتريك اللي كيدخل في هذا هو اللي كيدخل في هذا واللي تيدخل في هذا، نفس لا شارج. هذا هو التركيب على التوالي، انك تكون عندك نفس شده التيار اللي كترافيرسيهم بجوج. دونك هذا اللي ترافيرسي بار واحد لو كورون اي، وهذا كذلك اللي ترافيرسي بواحد لو كورون الكتريك اي. نفس الشيء هو لو كورون الكتريك اللي كيصور من سي 2 وكيخرج ثاني لبي. اذا كيدخل من A واحد لو كورون الكتريك اي وتيخرج لو بوان بي واحد لو كورون الكتريك بي، وهو اللي كيدخل الكاباسيتي سي 2. هذا هو التركيب او المونتاج على التوالي، المونتاج اون سيري. اذا هذه عمليه بسيطه. اذا هذا غتكون عنده لا شارج كيو وهذا غتكون عنده كذلك لا شارج كيو. علاش؟ لان نفس لا شارج الكتريك كتكون عندهم جوج. علاش؟ لانهم كيدخل فيهم نفس التيار الكهربائي. هذا هو التركيب على التوالي. بالنسبه لهذا عادي، دونك لو كورون الكتريك هنا شنو الهدف؟ الهدف هو بغيت نحيد هاد لابارتي هادي، بغيت نحيد هاد لابارتي هادي على جوج لي كوندونساتور ونعوضهم بكوندونساتور واحد. هذا هو الهدف من التمرين. اذا بغينا نحيدو او من هاد الفقره بغينا نحيدو هاد لي دو كوندونساتور ونعوضهم بواحد الكوندونساتور واحد.
إذا شنو كندير؟ غادي نمشي نوصل الكورون إلكتريك ديالي أو لا طونسيون إلكتريك ديالي، هذا لا طونسيون إلكتريك U A B، هذا كذلك فيه لا شارج كيو، علاش؟ لأنه كيدخل فيه كذلك التيار الكهربائي كيو، هادو كيدخل فيهم نفس التيار الكهربائي إذا نتاهما كيو، إذا عندهم ثلاثة بهم نفس لا شارج، المكتف المكافئ ولي دو كوندونساتور اللي بغيت أنا ندير لهم لاسوسياسيون عندهم نفس لا شارج، إذا عندي هنا إي كيو وعندي هنا يو A B. فوالا، دونك هذا عنده واحد لا طونسيون إلكتريك كتمشي من سي ل A، إذا غادي ندير ليه U A C اللي هو في A موان في سي، في A في سي في B، وهذا كذلك في A وفي B. هذا غادي يكون سيت هو اش، هو في A موان في B، وهذا هو في A موان في سي، وهذا هو في لازم مازال ما صنتوش، هو U C B اللي هو في C موان في B. دونك إلا درت لهم الجمع، شنو هي U A C؟ هي في A موان في C، C شنو هي U A B؟ هي بلوتو شنو هي U C B؟ هي في C بلس أو موان B. هذا هنا هو اش، غادي نمشي في سي مع في سي، غادي يبقى عندي هي في ا موان بي، في ا موان في بي راه هي في ا موان في بي هي يو ا بي. فوالا، دونك لا طونسيون، الحاجه اللي خصكم تعرفوا في المونتاج اون سيري ولا المونتاج على التوالي، هو ان لا شارج كتكون هي نفسها فيهم ثلاثه بهم، ولكن لا طونسيون الكتريك ديال المكتف المكافئ هي المجموع ديال لي طونسيون ديال المكتفات كاملين. اذا العلاقه اللي ممكن نخرج هما جوج ديال العلاقات، اول حاجه هي كيو ياك ديال المكتف المكافئ اللي هي كيو ا بي، هي لا شارج ديال المكتف يو نسميه كيو واحد المكتف الاخر، وهي لا شارج ديال كيو جوج. إذا عندهم نفس لا شارج كيو، إذا هذه كيو واحد وهذه كيو جوج، وهذه راه كيو ا بي. لا شارج ديال الأول زائد لا شارج ديال الثاني، لا شارج ديال الثالث، علاش؟ لأنهم ils sont traversés par le même courant électrique، عندهم نفس لو courant électrique كامل، بالتالي غادي تكون عندهم نفس لا شارج. إذا عندي كيو ا بي إيكال كيو ا إيكال كيو 2 متفقين؟ وبالنسبة لي طونسيون إلكتريك عندي لا طونسيون U A B égale la tension U1 plus la tension U2. UAC égale plus UCB égale UAB. هذا لا طونسيون ديال المكتف الاول اللي هو U1، هذا لا طونسيون ديال المكتف الثاني اللي هو UB ولا U2، المجموع ديالهم كيعطينا التوتر ديال المكتف المكافئ الثالث. فهم؟ مزيان. ندوز العلاقه اللي كنا درنا قبل. يا اون سي كو و كيو A B، العلاقة ديالنا ما بين المكتف وما بين ساعة المكتف وما بين شحنة المكتف وما بين التوتر، هو أن كيو A B إيكال سي فوا كيو A B. هذه بالنسبة للمكتف المكافئ سي كيو A B و سي A، كذلك لا طونسيون كيو A B، إذا كيو A B إيكال سي فوا كيو A B. بالنسبة للمكتف الأول غتكون كيو A إيكال بالنسبة لهذا غتكون هي سي A فوا لا طونسيون Q1. بالنسبة للمكتف الثاني غتكون Q2 هي C2 فوا لا طونسيون Q2. دونك عندي شنو هي لا طونسيون، شنو هو لا طونسيون Q A B من هنا. نحاول نخرج لا طونسيون Q A B، إذا من هنا شنو هي Q A B؟ Q A B شنو هي Q A B مقسومة على C divisé par C. بالنسبة لنا شنو هي Q1؟ هي Q1 على C1. شنو هي Q2؟ هي Q2 على C2. فوالا، دونك Q1 هي Q1 على C، Q1 هي Q1 على C1، Q2 هي Q2 على C2. إذا هذا الشيء شنو غادي يعطينا؟ غادي ندوزو هنا، جو رومبلاس هنا، غادي نعوضو هنا، سا مارش. دونك غنديرو واحد التعويض. هاد العلاقات هادو، إذا شنو عندي؟ عندي كيو A B
égale Q1 égale Q2 وعندي كذلك QAB égale maintenant égale QAB sur C égale U1 plus U2. Je suis U1. U1 il y a Q1. Et là, C1 plus U2. Et là, C2. Voilà, on U1, on U2. إذا UAB égale Q1 sur C1 plus Q2 sur C2. Je vais UAB. UAB déjà il y a QAB divisé par C. Je vais lundi. Tu lundi QAB divisé par C égale Q1 sur C1 plus Q2 sur C2. Donc QAB sur C égale Q1 lié H Q1 égale Q2 égale QAB. Donc on نحيد Q1 نعوضها بQAB نحيد Q2 نعوض QAB لأنهم plus لأنهم متساويين. إذا عندنا QAB divisé par C1 plus QAB divisé par C2. غادي نعمل QAB. شنو غتولي عندي QAB أمين لماذا؟ إلا حيدت هنا QAB شنو غادي يبقى؟ غادي يبقى واحد على C1 plus واحد على C2. Voilà, donc هذه العلاقة غتبقى عندي. Donc je peux simplifier par QAB شنو غادي يبقى عندي؟ غتبقى عندي واحد على C واحد على C إيكال واحد على C1 بلس واحد على C2. فوالا هادي نسموها علاقة رقم جوج والأوتر الأولى غادي نسموها علاقة رقم واحد. إذا عندي واحد على C إيكال واحد على C1 بلس واحد على C2. إذا هذه علاقة اللي كتجمع ما بين سعة المكتف والمكافئ وما بين. دابا غادي نشوفو التجميع على التوازي. إذا كان التجميع على التوازي إذا كانت لاسوسيسيون أون باراليل. دونك التجميع على التوازي. التجميع على التوازي دونك لاسوسيسيون en parallèle. L'association en parallèle. Donc إذا كان التجميع على التوازي اش كاين؟ يعني أنه عندي واحد لو بوان A لو بوان B ولكن A و B كيشكلوا لي واحد العقدة لو نو دونك كيتسمى مفهوم العقدة. دونك A و B A و B تسمى عقدة نو عقدة. شنو هي العقدة؟ العقدة هو عندما كيكون عندي كيتسمى لا سوم مجموع تيارات لونطرون يعني مجموع التيارات اللي كتدخل للنقطة B كتساوي مجموع التيارات اللي كتخرج من النقطة B لي طونسيون ولا لي زانتونسيتي سورتون. هذه خصكم تعقلوا عليها مزيان وأن في العقدة هذا هو القانون اللي عندنا هو أنه دائما مجموع لي زانتونسيتي اللي كيدخلوا للعقدة هو مجموع لي زانتونسيتي اللي تيخرجوا منها. سواء بدي غير عندي واحد لو بوان مثلا كيدخل العقدة إي مثلا واحد العقدة إذا كيجي التيار الكهربائي من هنا كيجي مثلا التيار الكهربائي هنا وهنا وهنا وهنا. دونك نفترض أنه هنا عندي كيدخل هذا إي واحد وهذا كذلك كيدخل إي واحد وهذا تيخرج منه التيار الكهربائي إي دو لا بلوتو هذا إي دو وهذا أو 3 هذا نسميه كذلك إي 4 وهذا كذلك كيخرج نسميه إي 4. دونك عندي دو كورون أونترون داخل العقدة وعندي 3 كورون خارجين من العقدة. إذا اش غادي يعطينا القاعدة هنا؟ مجموع ديال التيارات اللي كيدخلوا دونك هما اش؟ هما إي 1 بلس إي 2
كيساوي مجموع التيارات اللي كيخرجوا اللي هما اي 3 بلس اي 4 بلس اي هنا ندير اي 5 اي 3 بلس اي 4 بلس اي 5. دونك هادو مجموع العلاقات او العلاقه ديال العقده. نفس العمليه غادي نديروها هنا وهنا. دونك الا عندي واحد لو كورون الكتريك داخل لو بوان ا غادي نسميو اي، غادي نسميو واحد الكورون الكتريك اي. شنو كيبقى على هاد الكورون الكتريك؟ كينقسم، كيمشي واحد الكورون الكتريك هنا غادي نسميه اي واحد، غادي تخرج واحد الكورون الكتريك هنا كيتسمى اي 2. اذا التيار اللي كيدخل للعقده هو اي، وجوج التيارات اللي كيخرجوا من العقده هو اي 1 بلس اي 2. اذا هنا عندي واحد كوندونساتور عنده الكاباسيتي سي 2، وهنا عندي واحد الكوندونساتور عنده الكاباسيتي سي 2. واش كيوقع الكورون الكتريك؟ غادي يخرج، فوالا تيخرج منه هو نفسو اي، فوالا نفس التيار الكهربائي. اذا اش كيوقع؟ كيدخل واحد الكورون الكتريك اي كيتفرق كيولي عندي اي 1 بلس اي 2. اذا هذا الكورون الكتريك هو اللي غادي يجي لهنا اي 1 وهذا اي 2. اذا كتولي سي 2 عنده واحد لا شارج بلوتو هذا سي 1، كيولي سي 1 عنده واحد لا شارج كيو 1، والسي 2 عنده واحد لا شارج كيو 2، ولكن ماشي نفس لا شارج لان ما كيدخلش فيهم نفس التيار الكهربائي في الحاله. متفقين؟ اذا عندي هنا اي 1 وعندي هنا اي 2، دونك هذا عنده واحد لا شارج كيو 2، هذا عنده واحد لا شارج كيو 1. شنو كيبقى من بعد؟ كيعاود يجي التيار اي 1 من هنا، كيجي له كورون الكتريك اي 2 من هنا، وبالتالي اي 2 بلس اي 1 خصو يعطيني اي. اذا العلاقه ديال العقده هنا هو ان التيار اللي كيدخل كيساوي مجموع ديال التيارات اللي كيخرجوا، دونك اي 1 بلس اي 2. نفس العمليه هنا التيارات اللي كيدخلوا اللي هما اي 1 بلس اي 2 كيعطينا التيار اللي كيخرج اللي هي اي ايكال اي 1 بلس اي 2. فوالا دونك هادو هما جوج ديال هما العلاقه بلوتو اللي كنبني عليها. اذا كانت التيار الكهربائي منقسم اوتوماتيكمون حتى الشحنه غادي تنقسم، وبالتالي كيو الاجماليه ديال هذا غادي تساوي هي كيو 1 بلس كيو 2. اذا لا شارج كتنقسم لان الكورون الكتريك نقسم لو كورون الكتريك غتنقسم لا شارج، وبالتالي كيو يبقى كيو 1 بلس كيو 2. دونك لا شارج سو ديفيز اونتر دو اللي هي كيو 1 بلس كيو 2. الوغ نشوفو دابا لا طونسيون الكتريك. لا طونسيون الكتريك ديال هذا هو هذا، فوالا غادي نرسموه هذا غادي نسميه لا طونسيون U1. لا طونسيون ديال هذا هو هذا نفسه. إذا لاحظتوا مزيان بأن لي طونسيون إلكتريك سون إيغو، متفقين ولا سون إيغال. دونك عندي هنا U1 و U2 جوج دي طونسيون إلكتريك بحال علاش؟ لأن لا طونسيون U1 هو أونتر A et B، la tension U2 هو entre A et B نفسهم. إذا les tensions électriques U1 égale U2. دونك هذه هي الميزة ديال التركيب على التوازي، وأن لا شارج كتنقسم ولكن لا طونسيون تبقى نفسه. إذا غادي نحاول نشوف العلاقة اللي غادي تجمع ليا ما بين التوترات وما بين السعة المكافئة، أو ما بين السعتين بجوج ما بين السعة المكافئة. إذا أشنو بغيت ندير؟ بغيت نحيد هاد لابارتي كلها هادي، هاد لابارتي كلها نحيدها وندير واحد المكتف واحد ما بين أ وما بين بي. غادي نجي نرسمو هنا، ها هو المكتف المكافئ. أنا غنمثل السعة بسي أ و بي. فوالا شنو شارج غادي تكون عنده؟ شنو كيدخل في لو بوان أ؟ عنده واحد الكورون إي، وشنو كيخرج من لو بوان بي؟ واحد الكورون إي. إذا لو كورون اللي كيدخل في هاد لا طونسيون في هاد لا كاباسيتي اللي عندنا هنا هو لو كورون إي، ما كينقسمش، عندي كورون واحد. إذا عندي هنا كيو 1 عندي كيو 2 والتوتر كيو أ بي هو هذا نفسه. فماش دونك اللي تيهمني أنا في التوتر هو لو بوان دو ديبار و لو بوان داريفي، ما تيهمنيش شنو كاين الوسط. دونك عندي هنا لو بوان أ لو بوان بي، لا طونسيون إلكتريك أونتر أ et B هو entre BA و U2، entre BA و U2 و U1، ونفس العملية entre BA و UA. اش كاين هذا؟ يعني أن U1 تساوي U2 تساوي UA. علاش؟ لأن هذا طونسيون entre A et B، وهذا طونسيون UA entre A et B، لا طونسيون U2 كذلك entre A et B. لي طونسيون سون ايغو ثلاثة اليوم، ولكن لي شارج بحالهم U اللي هي
ديال هذا المكتف هذا اللي هو كيدخل ليه لو كورون إلكتريك إي كيعطينا هو Q1 بلس Q2. انطلاقا من جوج ديال العلاقات غادي نجبد العلاقة ما بين السعة وما بين السعة وما بين السعة المكافئة أو السعة الأولى والسعة الثانية. دونك غنطلق من العلاقات اشنو عندي قلنا كيما قلنا قبيله بالنسبة للمكتف المكافئ عندي Q إيكال C فوا Q A B. بالنسبة للمكتف الأول عندي Q1 إيكال C1 فوا U1. بالنسبة للC2 عندي Q2 إيكال C2 فوا U2. نحاول نخرج علاقة ديال بلوتو ديال العلاقة ديال نو جو رومبلاس هاد ليكسبرسيون. Je remplace l'expression là, هنا غتولي عندي هاد العلاقة غتولي عندي هادي غتولي عندي هاد العلاقة هادي غتولي عندي Q هي H هي C فوا U1 B إيكال C1 فوا U1 اللي هي Q1 بلس Q2 اللي هي H اللي هي C2 فوا U2. وكنعرفو أن U1 هي U2 هي U1 B إذا ممكن نعوضو هنا U1 U2 اش غتولي عندي؟ غتولي C U1 B إيكال C1 فوا U1 B plus C2 fois U1 B. Je peux factoriser par U1 B. اش غتولي عندي؟ عامل لي C1 plus C. إذا غنختزل U1 B غادي يبقى عندي أن السي هي سي أ بلس سي دونك غادي الرقم ثلاثة غنحتاجوها في بلس. دونك سي إيكال سي أن بلس سي دو. دونك في حالة التجميع أو التركيب على التوازي كتكون عندي الساعة ديال المكتف هي مجموع الساعات ديال المكتف سي أن و سي دو. نديرو واحد المثال باش تفهمو شوية أكثر. مثال exemple دونك شديت واحد المكتف كانت عنده واحد السعة C1 دونك اون برون ان مكتف C1 إيكال مثلا واحد فوا 10 بويسونس موان 6 فراد. هادي المكتف الأول السعة ديالو كذا. شدينا ركبنا مع واحد المكتف آخر عنده السعة C2 هي كذلك واحد 10 أس ناقص 6 فراد. هاد جوج ديال المكتفات غادي نشوفو إلا ركبناهم على التوازي علاش غادي نحصل ولا ركبناهم على التوالي نشوفو شنو غادي يحصل. دونك نشدو هاد جوج المكتفات هادو ونركبوهم على التوازي. Donc en parallèle. نركبهم en parallèle. شنو غادي يبقى؟ إلا ركبناهم على التوالي شنو غادي يبقى؟ فوالا. دونك على نصوبو شنو غادي يبقى؟ إذا ركبناهم على التوازي شنو هي العلاقة ما بين السعات؟ إما هي سي كتساوي سي أن بلس سي دو. إيكال سي أن بلس سي. إلا ركبناهم على التوالي غتكون واحد على سي هي واحد على سي أن بلس واحد على سي دو. إذا غتولي عندي اش سي إيكال شنو هي سعة المكتف الأول؟ هي واحد 10 أس ناقص 6 زائد سعة المكتف الثاني اللي هي واحد 10 أس ناقص 6. إذا غتولي هي 2 فوا 10 بويسونس موان 6. فوالا. لاحظتوا بأنه السعة اللي حصلت عليها ملي ركبت واحد آخر على التوازي بحالو لقينا بأن سعة المكتف ولات هي 2 فوا 10 بويسونس موان 6. كبرات ولات عندي 2 فوا 10 بويسونس موان 6. شوفوا شنو غادي يبقى هنا. يلا واحد على سي إيكال واحد على سي أن واحد على واحد 10 أس ناقص 6 زائد واحد على واحد 10 أس ناقص 6. لاحظتوا بأن المقام موحد. إذا غتكون لي واحد هنا سي دونك غتولي عندي هنا واحد 10 أس ناقص
6 شنو غندير الفوق 1 بلس 1 donc 2 pour 10 puissance moins plutôt 2 et là 1 pour 10 puissance moins 6 إذا هذه 1 على سي 1 على سي تساوي 2 على 1 في 10 ناقص 6 نقلبهم بجوج باش نحصل على سي غتولي هذه سي إيكال هي اش؟ هي 1 في 10 ناقص 6 على 2 إذا هذه هي 0.5 10 ناقص 6 إذا في التركيب على التوازي شوفوا الساعة اللي حصلنا عليها وفي التركيب على التوالي شوف الساعة اللي حصلنا عليها قداش دونك شنو قال؟ دونك فاش ركبنا المكتفين على التوازي كبرات الساعة وفاش ركبنا المكتفين على التوالي صغرت الساعة. إذا الهدف من التركيب على التوازي هو تكبير الساعة والهدف من التركيب على التوالي هو التصغير من الساعة. إذا هذا تكبير من الساعة وهذا تصغير من الساعة. دونك هذا augmentation de capacité وهذا diminution de capacité. Donc augmentation de capacité, diminution de capacité.